ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ قومي يالا، قومي يالا. بسم الله الرحمن الرحيم. انت راسم على وشك؟ فاكرني مش هعرفك؟ ست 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 مين يالا؟ اصل انت كلب. كلب؟ قصدي مرسوم على وشك كلب يا استاذ يوسف. مين اللي رسم على وشي يا سام؟ ما اعرفش. ومين اللي رسم على وشك؟ هو انا مرسوم على وشي؟ بتلعب في حاجتي ليه يا سام؟ مش انت اللي قلت لي اركز عشان اعالجك؟